الو محمد، السلام عليكم. ما كان لا سلام لهم يحزنوا، من الصباح وانا نعيط لك، ما تحشمش على روحك؟ ما نحشمش. ايه ما تحشمش، من الصباح وانا نعيط لك تكوبي عليا. اه ودي ما كوبيتش عليك، الله يهديك هاو. درتني في ال rejeté ولا كوبيت عليا؟ يعني معيط لك سبع خطرات. وين هادي؟ شوف عندها نص ساعة. لا لا، ما كوبيتش كاع عليك، انا التليفون ما كانش عندي كان. شاو ابي، علاك تخسر فيا كيما هكا؟ ونكمل الهضرة مع السيد ونهضر معاك. شا ابي، انا ما درت والو. عاود اسمح لي يا محمد، التليفون ما كانش عندي، كان عند وليدي. صح، دوك شو نعاود لك بالخف، دوك نعاود. صح. صح، تي كيف التليفون يعيطوا لك تكوبي؟ كنت نلعب في ال jeu، ما كنتش عارف باللي صاحبك. يسمى خالتك كي كانوا يعيطوني انت كنت تكوبي عليا ما واحد الذيب. ماما، انت كي تهضري مع خالتي تقعدوا ساعتين وانتم تهضروا حتى les unités يكملوا. والله لا مليح هادي، التليفون نعطيك تلعب فيه ال jeu، ومن بعد كان يعيطوا لك صحابي تكوبي عليهم. عيط لك بزاف ابي، صاحبك هذا باسل. صاحبي باسل؟ له طوال لسانك، هذا صاحبي راه محتاجني. بصح ابي تبغي صاحبك ها؟ تليفون زيد توشي نقرضوا لك على راسك. صح ابي. ابي عطيني نتفرج معمر بي عندي في تليفونك. اه شد. صحيت. وكي عيطوا لي شدير؟ نرفد عليهم ونقول لهم قال لكم ابي مانيش هنايا. شي هي؟ عاد ذاك التليفون هنايا.